في روما المدينة الخالدة شهدنا قصة حب جميلة تتففتح هذه المدينة التي تحمل في طياتها تاريخا عريقا وثقافة غنية كانت المكان المثالي لبدء فصل جديد في حياة بيناردينيز وكان يالدرين اختار بيناردينيز وكان يالدرين وهما من أشهر نجوم تركيا هذه المدينة الساحرة لإقامة حفل زفافهما لم يكن اختيار روما مجرد صدفة بل كان قرارا مدروسا يعكس حبهم للتاريخ والفن والجمال لقد كان احتفالا بالحب والضحك والسعادة الأجواء كانت مليئة بالفرح والبهجة حيث توافد الأصدقاء والعائلة من كل حذب وصوب ليشاركوا في هذا اليوم المميز كان الجو مليئا بالإثارة بينما اجتمع الأصدقاء والعائلة ليشهدوا هذا الاتحاد الخاص الجميع كانوا متحمسين لرؤية العروسين وهما يتبادلان العهود في هذا المكان الرائع قصة حب بينار وكان أسرة الكثيرين لقد كانت قصة حبهم مصدر إلهام للكثيرين حيث بدأت على الشاشة وتحولت إلى واقع جميل لقد تحولت علاقتهما من على الشاشة إلى قصة حب حقيقية هذا التحول من الخيال إلى الواقع جعل الجميع يتابعون قصتهم بشغف أحبهم المعجبون كزوجين مما جعل حفل زفافهما حدثا منتظرا للغاية كان الجميع يتطلع إلى هذا اليوم بفارغ الصبر حيث كان من المتوقع أن يكون حفل الزفاف حدثا لا ينسى أضاف اختيار روما كوجهة لحفل زفافهما لمست من سحر العالم القديم والرومانسية المدينة بأجوائها التاريخية ومعالمها الأثرية كانت الخلفية المثالية لهذا الحدث الرائع تم تجهيز المسرح لاحتفال لا ينسى كل التفاصيل كانت مدروسة بعناية من الزيني إلى الموسيقة لضمان أن يكون هذا اليوم مثاليا قدمت روما بآثارها القديمة وهندستها المعمارية المذهلة وثقافتها النابضة بالحياة خلفية مثالية كانت المدينة تعج بالحياة مما أضاف لمسة من السحر إلى هذا اليوم الخاص بدت المدينة وكأنها تشع فرحا مما يعكس مشاعر الزوجين وضيوبهما كانت الأجواء مليئة بالحب والفرح مما جعل الجميع يشعرون بالسعادة وعد الزفاف بأن يكون حفلا ضخما وشهادت على قصة حب بينار وكان كان الجميع يتطلع إلى هذا اليوم بفارغ الصبر حيث كان من المتوقع أن يكون حفل الزفاف حدثا لا ينسى لعبة روما المدينة الغنية بالتاريخ والرومانسية دورا مهما في قصة حب بينار وكان كانت المدينة بمثابة خلفية مثالية لعلاقتهما حيث كانت كل زاوية وكل شارع يحملان ذكريات لا تنسى لقد تشارك علاقة عميقة مع المدينة حيث أمضي وقتا ثمينا هناك معا من تناول العشاء تحت النجوم إلى استكشاف المعالم التاريخية كانت روما شاهدة على كل لحظة من لحظاتهما السعيدة احتفظت شوارع روما بذكريات مغازلتهما ووعودهما السرية وأحلامهما المشتركة كانت الأزقة الضيقة والمقاهي الصغيرة أماكن مثالية لتبادل الرسائل الرومانسية والوعود التي لا تنسى كان من المناسب أن يختاروا الزواج في مكان له مثل هذه الأهمية بالنسبة لهم في قلب المدينة تبادلوا عهودهم محاطين بجمال التاريخ وروعة المعالم الأثرية أصبحت روما بجمالها الخالد رمزا لحبهما الدائم كانت لحظات الغروب فوق الكولوسيوم والنوافير الشهيرة خلفية مثالية لصور زفافهم شهدت المدينة رحلتهم من قصة حب ناشئة إلى التزام مدى الحياة كل زاوية وكل معلم أثري كان له دور في تشكيل قصة حبهما كانت قصة حب الزوجين تذكرنا بالقصص الرومانسية الكلاسيكية من الرقص في الساحات الرومانية إلى إعادة تمثيل مشاهد من الأفلام الرومانسية كانت روما مسرحا لأجمل لحظاتهما كانت رحلتهم شهادة على فكرة أن الحب يمكن أن يزدهر في أي مكان حتى في وسط شوارع المدينة التاريخية الصاخبة كانت المقاهي المزدحمة والشوارع المليئة بالحياة تضيف لمسة سحرية إلى علاقتهما لعبت روما بأجوائها الساحرة دور المضيف المثالي لقصة حبهما كانت الأضواء الليلية والمناظر الخلابة تضفي جوا من الرومانسية على كل لحظة قضوها معا لم يكن مكان الزفاف أقل من مذهل كان المكان يفيض بالجمال والفخامة مما جعله يبدو وكأنه خرج من صفحات قصة خيالية يقع وسط التلال المتدحرجة في الريف الروماني لقد كان صورة للأناقة الريفية التلال الخضراء التي تحيط بالمكان أضافت لمسة من السحر الطبيعي مما جعل الجميع يشعرون وكأنهم في عالم آخر كانت الفيلة القديمة بحدائقها المترامية الأطراف وإطلالاتها الخلابة تنضح بهالة من الجمال الخالد الجدران الحجرية القديمة والنوافذ الكبيرة التي تطل على المناظر الطبيعية الخلابة أضافت لمسة من الرومانسية والتاريخ كان الهواء مليئا برائحة الزهور المتفتحة مما يخلق متعة حسية الألوان الزاهية للزهور والنباتات المتنوعة أضفت جوا من البهجة والاحتفال مما جعل الجميع يشعرون بالسعادة والراحة حمل النسيم اللطيف معه صوت الموسيقى الهادئة مما هيأ المسرح لاحتفال رومانسي الموسيقى الناعمة التي تعزف في الخلفية أضافت لمسة من السحر والهدوء مما جعل الجميع يشعرون بالاسترخاء والراحة كان المكان الذي يغمره وهج الشمس الإيطالي الدافق شهادة على ذوك الزوجين الذي لا تشوبه شائبة ورغبتهما في إقامة حفل زفاف خيالي الشمس الذهبية التي تضيء المكان أضافت لمسة من الدفء والجمال مما جعل الجميع يشعرون بالراحة والسعادة كل التفاصيل من تنسيقات الزهور المنسقة بعناية إلى إعدادات الطاولة الأنيقة تتحدث عن التفكير والعناية الذين تم بذلهما في إنشاء هذا المكان السحري الألوان المتناسقة والتفاصيل الدقيقة أظهرت مدى الحب والاهتمام الذي وضعه الزوجان في هذا اليوم الخاص لم يكن المكان مجرد موقع كان المكان ينبض بالحياة والجمال مما جعله يبدو وكأنه لوحة فنية حية لقد كان إنعكاساً لقصة حب أينار وكان وهو المكان الذي حلقت فيه أحلامهما كل زاوية وكل تفصيل في المكان كان يعكس حبهم العميق ورغبتهم في مشاركة هذا اليوم الخاص مع أحبائهم بدت بينار متألقة تماماً يوم زفافها كأنها نجمت في سماء صافية لقد كانت مثالاً للأناقة والرقة في ثوب أبيض مذهل يشع بريقاً احتضن الفستان وهو تحفة فنية من الدنتيل المعقد والحرير المتدفق شخصيتها بشكل مثالي مما يبرز جمالها الطبيعي تتالي طرحة رقيقة مزينة بكريستالات متلألئة على ظهرها مما أضاف لمسة من السحر الأثيري إلى مظهرها شعرها الذي صمم على شكل موجات ناعمة يحيط بوجهها بشكل جميل مما يبرز ابتسامتها المشرقة ولكن بعيداً عن الجمال الخارجي كان توهجها الداخلي هو الذي أسرت الجميع حقاً تألقت عيناها بالسعادة مما يعكس عمق حبها لكان ويظهر فرحتها كانت بينار العروس هي مثال الجمال والنعمة والحب في يومها المميز يوماً لا ينسى بيدا كان وسيماً للغاية في بدلة توكسيدو سوداء كلاسيكية أبرز الخياطة الحادة لبدلته إطاره الطويل بينما أضاف القميص الأبيض الناصع وربطة العنق لمسة من الرقي الخالد أكمل شعره المصمم بدقة ولحيته المشذبة مظهره الأنيق عيناها المليئتان بالحب والإعجاب لم تفارق جانب بينار أبداً لقد كان يتصرف بثقة وفرح ومن الواضح أنه كان يستمتع بكل لحظة في هذا اليوم المميز ينضح وجود كان بالدفء والكاريزما مما يأسر كل من حوله لقد كان الصورة المثالية للعريس الذي وقع في حب عروسه وسعادته تشع للخارج